مرحبا يا أصدقاء، فيديو جديد ومعلومات جديدة من The Lighting Hub. تفاعلكم معنا عم بيزيد بعد كل حلقة مننزلها، وأسئلتكم واقتراحاتكم عم تسعدنا بشكل كتير كبير. وحتى نضل بهالحماس ونضل نطور بمحتوانا ومواضيعنا، ياريت تنشروا رابط الحلقة بين أصحابكم وتعملوا لنا فولو على صفحاتنا بالسوشيال ميديا فيسبوك وإنستغرام. بلشنا بهالسلسلة نغطي مبادئ تصميم الإنارة، فحكينا عن الضوء ومعاملاته، شوية مفاهيم للإنارة، أنواع اللمبات المختلفة، لحد ما وصلنا اليوم لنحكي عن أنواع وحدات الإنارة اللي بنستخدمها داخل المباني والمنشآت. حنبلش ونحكي عن الداون لايتس، السبوت لايتس، لينيرز، البندنت لايت، تراك لايت، وول لايت، الكوف لايت، وآخر شي راندوم انتيريور لايتنج فيكسترز. الأوتدور لايتس رح نحكي عنهم بالفيديو الجاي إن شاء الله، فخليكم معنا دايما. قبل ما نحكي عن وحدات الإنارة، خلينا نشوف مع بعض تفصيل صغير رح يتكرر معنا لما نبلش نحكي عن لايت فيتنجز، وبرضه لما نبلش بالتصميم. رح نحكي عن البيم أنجل. البيم أنجل هي وحدة قياس كيف الضوء عم يتوزع، أو بمعنى تاني هي الزاوية اللي شعاع الضوء بنتشر فيها بعد ما يطلع من مصدر الإضاءة. لو نيجي نحكي مثلا بالنسبة لهذا اللايت فيتنج، بنلاحظ إنه البيم أنجل محصورة لحد ما يكون الانتنسيتي لللايت فيتنج هذا صار 50%. الماكسيمم انتنسيتي رح تكون دايركت تحت هذا اللايت فيتنج بشكل فيرتيكال، زي ما حكينا هي بتنقاس بالكانديلا لأنها انتنسيتي، أو هي شدة الإضاءة الزاوية بنحكي لها. و50% من الانتنسيتي هاي رح تكون على حدود البيم أنجل. يعني فرضاً لو مثلاً أنا البيم أنجل عندي هنا 40، فبالزاوية 20 رح تكون هون 50%، والزاوية 20 حتكون 50% بالنسبة لهذا الريفرنس. أي ضوء زيادة عن 50% من الانتنسيتي للايت فيتنج هذا بنسميه سبيل لايت، وهاي الزاوية لحد ما يصير عندي صفر الانتنسيتي، يعني بعد مثلا هاي الزاوية عندي صفر انتنسيتي، فهاي الزاوية الكبيرة بنسميها الفيلد أنجل. بس إحنا we concern about البيم أنجل أكتر شيء، وهي اللي بناخدها بعين الاعتبار. اختيارنا للبيم أنجل بيكون لعدة محددات. أول شيء مثلا ارتفاع الغرفة أو السيلينج اللي إحنا بنركب فيه هذا اللايت، أو بشكل تاني إذا كنا بدنا نعمل مثلا هايلايت لعمود فهو ارتفاع هذا العمود. كمان شغلة هو قد ايه المسافات بين اللايت فيتنجز، يعني لو عندي المسافات هنا قريبة نختار نارو بيم حتى ما يصير تقاطع بشكل كبير وتخرب عندي البيم أنجل أو يصير عندي overlapping. أما إذا المسافات يعني واسعة بين التو لايت فيتنجز نختار بيم أنجل أكبر حتى تغطي لي مساحة أكبر تحتيها. كمان شغلة هي الويدث للأشياء، يعني مثلا عندي عمود كتير عريض بيختلف البيم أنجل فيه عن لو كان عمود أصغر أو أضيق منه، فبالتالي اختيارنا للبيم أنجل لازم يفرق بين التنين حتى نقدر نبين حدود هذا العمود. شغلة كمان إنه بدنا نعرف شو أصلاً الهدف من اختيار هذا اللايت فيتنج. يعني هل أنا بدي أعمل جنرال لايتنج للمكان، أو مثلاً في هايلايت على إشي معين زي ما حكينا عمود، أو مثلاً الحجر بالغرفة مختلف فأنا بدي أعمل هايلايت عليه، في عندي بينتينج أو أي شيء بدي أبرزه بشكل كبير، فهذا برضو بفرق باختياري للبيم أنجل. بالLED في عنا كتير بيم أنجلز، وكل شركة لها كود أو طريقة معينة بتعبر فيها عن البيم أنجلز اللي بتصنعها، ولكن نقدر نحط يعني زي خطوط عريضة لأنواع البيم أنجلز اللي رح نلاقيها. مثلا عندي النارو بيم بنسميها، تتراوح بين ممكن 5 حتى لحد 25 دقري، بنحكي لها نارو بيم. من 30 لتقريبا 45 حتكون عندي ميديوم بيم. من 45 ل 80 أو 90 دقري بنحكي لها وايد بيم. أكبر من 90 دقري بصير اسمها الفيري وايد بيم. وطبعا في الإليبتيكال بيم، adjustable بيم، في عنا الوول ووشنج والوول جريزنج، هدول اللي بيعملوا لي ووشنج أو هايلايت لكل الحيط،
هدول حنشوفهم تباعا لما نبلش بالتصميم. نبدأ هلأ بموضوعنا الأساسي واللي هو الإندور لومينير تايبس، ونبلش نحكي عن أول نوع الداونلايت. الداونلايت هو من أكثر الفيتنجز انتشاراً. تركيبه بيكون بالسقف، إما ريسست يعني غاطس بالسقف أو بالفول سيلينج زي هاي الأنواع أو الأشكال اللي إحنا عم نشوفها، أو بيكون سيرفس ماونتد اللي هو بيجي على السقف مباشرة. بنستعمل الداونلايت لما يكون بدي إنارة عامة في المكان، أو بمعنى تاني تكون الإضاءة متوزعة بطريقة متساوية على الأرض أو على مكان العمل. بنلاحظ كيف بالصورة استخدمنا الداونلايت ووزعناهم بهاي الطريقة المتساوية حتى تعطيني إضاءة كافية وبنفس الوقت متوزعة بطريقة صحيحة. بهاي الصورة كمان بنشوف كيف توزيع الداونلايت أعطاني إضاءة efficient ومريحة وبنفس الوقت كافية. نلاحظ هون كيف ضوينا المرسم بطريقة كافية وبطريقة مريحة. نحكي هلأ عن السبوت لايت واللي هو نوع من أنواع الداونلايتس، ولكن بيجي أصغر حجماً وأصغر كلومن أوتبوت باكج. يعني تقريباً أي داونلايت بيكون قطره أقل من 15 سنتي بنحكي له سبوت لايت. السبوت لايت برضه بيجي بالسقف، بتركب داخل السقف ريسست، ممكن يكون فيكست زي هاي الصورة اللي احنا عنا اياها، يعني ما بتحرك، ما في مجال لتحريك اللايت فيتنج نفسه، او ممكن يكون تلتبل اللي هي زي هاي نقدر نحرك فيه اللمبة بزوايا مختلفة. ممكن كمان يكون عنده تريم او زي حفة طالعة عن السقف، او تريملس زي هذا اللايت فيتنج اللي هون بيكون ما إله حفة او زي كأنه جزء لا يتجزأ من السقف، يعني من ضمن السقف كامل. استخدام السبوت بيكون كأكسنت لايت بنحكي له، اللي هو ممكن بيعمل لي ثيم معين أو بنوجهه على شيء معين مشان يضوي لي إياه بشكل خاص. يعني بنلاحظ بهذا المرسم كيف لما استعملنا الداون لايت كجنرال لايت أو ambient، وبعدين حطينا سبوت لايتس حتى يضوي لي هذا الحيط اللي هو نوعه مختلف، حيط خشب أو حجر غير أو أي شيء إحنا بدنا نعمل عليه هايلايت، فممكن إننا نستخدم السبوت لايت. نوع تاني بنستخدمه كأكسنت لايت اللي هو التراك لايت. التراك لايت عبارة عن بروجيكتور بتحرك بعدة زوايا ومركب على سكة بنحكي لها تراك زي هاي السكة اللي هون. هاي السكة بتوفر لي الالكتريكال كونكشن بينه وبين البروجيكتور هذا وبين الباور سبلاي. له كتير أشكال وأنواع وألوان، وحتى له من باكجز مختلفة. نستخدمه زي ما حكينا عشان نعمل هايلايتنج على شيء معين بدنا نظهره زيادة عن غيره. يعني مثلا زي بهاي الصورة هذا الحيط الخشبية استخدمنا فيها تراك لايت حتى نعمل عليها هايلايت. بنلاقيه بشكل كتير كبير بمحلات الملابس، محلات الأدوات الكهربائية، المعارض، أو الأماكن اللي بتحتاج تسليط ضوء على شيء معين أكتر من غيره. الهيدن لايت أو الكوف لايت هو عبارة عن ستريب عليه مجموعة من ال LED chips زي هدول اللي احنا شايفينهم. هدول هم مصدر الإضاءة. الحلو بهذا النوع إنه زي من اسمه ماخذ الهيدن لايت اللي هو إضاءته مخفية، أو بمعنى تاني مصدر الضوء نفسه بيكون مو مبين، ولكن أنا شايفة الإفكت تبع هذا الضوء. مؤخرا عم يتم استخدامه بشكل كتير كبير لأنه بيزيد من الناحية الجمالية، بيكون زي الديكور في المكان. بنلاحظ زي بهاي الغرفة كيف معطيني إفكت كتير لطيف وزي الديكور. طبعا ممكن كمان استعماله كمصدر رئيسي في الإنارة زي المكان اللي احنا شايفينه هون. اعتمدوا على الكوف لايت أو على الهيدن لايت كمصدر إنارة رئيسي في هاي الممرات. من أكثر اللايت فيتنجز اللي فيها فاريتي بالأشكال وبالألوان هي السسبندد أو البندنت لايت. البندنت لايت في منها أشكال تعتبر ديكوراتيف أو أشكال نلاقيها تراديشنال، يعني ممكن نلاقيها بأكثر من مكان. هي وحدة إنارة معلقة تكون من السقف، عادة تعمل ما يسمى بالتاسك لايتنج لأنها بتضوي تحتيها مباشرة، فبتتركز الإنارة في المكان اللي هي موجودة فيه. إضافة البندنت على المكان بضيف على التصميم المعماري أو على الانتيرير،
فبتصير تعتبر جزء لا يتجزأ من الأثاث والديكور في البيت. اللينير لايت كمان من الفيتنجز المهمة واللي بتعطيني حل مناسب في حال كنت بدي إنارة للمكان بشكل كافي. تركيبه بيكون إما ريسست أو سيرفس، بيتركب بالأرض أو بالسقف أو حتى بالحيط، وممكن يكون بندنت من السقف زي هذا الشكل هون. استعماله بيكون كتاسك لايت في غرف الاجتماعات، مثلا نقدر نحط اللينير على طول طاولة الاجتماعات فبتعطيني إنارة متساوية على هذا المكان. ممكن كمان كجنرال لايت أو ambient لايت نحكي له، اعتماد بشكل تام على اللينيرز هو اللي مضوي لي الممر هنا أو حتى هون. وممكن كمان بعض الشركات بتوفر مبدأ السيستمز باللينيرز، بيكون عندي لينير مثلا مع أي فيتنج تاني، ممكن يكون بروجيكتور زي هون، ممكن يكون سبوت لايت لينير بس تايب تاني. فهذا النوع بضيف لي يعني ناحية جمالية واركيتكتشر على الديزاين، وكل فيتنج من هدول بيكون له غرض مختلف عن التاني. نحكي هلأ عن الستيب لايت أو الوول ريسست لايت. هذا النوع بيكون ريسست جوا الحيط، بيستعمل بشكل كبير في إنارة الأدراج أو إنارة بعض الكراجات. بيختلف النوع عن التاني بالشكل تبعه زي ما احنا شايفين، بالإفكت لكل واحد فيهم، وبالمكان اللي رح نركبه فيه، إن كان مثلا على الدرج أو في الكراج. الوول ماونتد لايت كمان بتركب على الحيط ولكن مش ريسس، بيكون جاي على الحيط. في منه كتير أشكال ديكوراتيف زي هاي الأنواع اللي هون، وأشكال تراديشنال أو عادية منلاقيها بأكتر من مكان. نستخدمه لما بدنا نضوي الحيط، ممكن حتى نستخدمه بدل لوحة معينة. نلاحظ هنا كيف استغلينا هذا الحيط الفاضي، حطينا الوول ماونتد فيكستشر فصار معطيني زي كأنها لوحة فنية أو قطعة فنية. ممكن نضوي فيه كمان عمود، ممكن نضوي فيه كجنرال لايت أو زي هنا بهذا الممر يضوي لي إياه. ممكن نستخدمه جنب المرايا في الحمامات أو في أي مكان فيه مرآة، نحط على جناب المراية فبيعطيني إفكت كمان حلو. فاستخدامه كتير كبير وممكن إن نوظفه بأكتر من ديزاين. بعض أنواع اللايتس ما منلاقيها بكل مكان، منلاقيها mainly بمشاريع الهوسبيتاليتي، أوتيلات، فيلل، هاي الأماكن اللي بدها أشياء ديكوراتيف. فبعض من هاي الأنواع حنحكي عن البيكتشر لايت، واللي هي نوع من أنواع الوول ماونتد لايت، نلاحظ تركيبها بيجي على الحيط. هذا الفيتنج أو هذا الفيكتشر بنستخدمه حتى نضيف فيه الرسومات أو اللوحات، وهو يعتبر من فئة الأكسنت لايت اللي هي الضوء الموجه على شيء معين. الريدنج لايت بنلاقيه بشكل كتير كبير بالفنادق، وهو من اسمه يستخدم للقراءة في حالة مثلا كانت إنارة الغرفة بشكل عام مطفية. التيبل لامب أغلبنا فاميليير مع هذا النوع، بتكون موجودة غالبا على المكاتب أو كبيت سايد لامب، تعطيني ما يسمى بالامبيانت لايتنج أو جنرال لايتنج هيك حواليها بطريقة لطيفة وخفيفة وديكوراتيف. آخر شيء الفلور لايت، وهو برضو بيعطيني ambient لايت، بيكون على الأرض زي ما احنا شايفين بهاي الصورة. بنلاقيها بغرف الجلوس، بالفنادق، بالمكاتب، أكثر من مكان ممكن نلاقيها، وهي تعتبر برضو من أنواع الديكوراتيف. لهون بتكون خلصت الحلقة لليوم. استنونا بالفيديو الجاي واللي رح يحكي عن الأوتدور لومينير تايبس. نستنى آرائكم وتعليقاتكم تحت بالكومنتس، وإنكم تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب للقناة وفولو لأكاونتاتنا بفيسبوك وإنستغرام. لحد ما ننزل الفيديو الجاي ضلوا بخير وبأمان، واستنونا. سلام.